مرة أنادي أخي حبيب، ومرة أنادي أخي فاضل في المقابر الجماعية، ومرة أنادي بها والدي الذي أسقوه السم في سجن الرضوانية. إنها قصيدة عندما أغنيها أبكي دائما. علي أن أشارك مرة أخرى في إحياء من أذكى شرارة الانتفاضة. ذكر الصحاب لذكر يومك مؤلم، ونعوك والناعي بهم لا يرحم. وإذا ألم خيالها أيامكم، ظرفت عيون دمعها لك يسجم كالبحر في هيجانه غضب به، كالبحر في هيجانه غضب به، والبحر في هيجانه لا يرحم. هل أنت كالينبوع يحلو ماؤه يروي العطاش، يروي الشفاه ويلثم، أم أنت در نادر؟ أفهل ترى أن في يد السوداء يلمع خاتم؟ لله درك من شباب ناظر، قد مر في عهد الصبابة يحلم، وصب الهوى صبا فلا عذر له قط، ولا قصد الهوى متجهم، والمدحتية ودعتك بحسرة والنار قلب مضرم. يا ليت أنك حاضر لترى هنا، يا ليت أنك حاضر لترى هنا ما في الطبيعة بعد ثغر مبسم.